بالأمس القريب أيها الأخ ما عندك لا مسكن ولا سيارة ولا وظيفة ولا مال، كنت طالبا جامعيا تخرجت، كنت موظفا وتمت الوظيفة، كنت طالبة جامعية تملك ربي وتخرجتي ما شاء الله، مشيت أنت تخطب وانتيا جاءك الخاطب، والحمد لله يا ربي تفاهمتوا ومشات الأمور وخطبك وعقد عليك، وبقات الآن الوليمة. الوليمة لنعلن ونشهر بالزواج ونفرحوا به، ما نجيوش تحت الباطمه نتخباو في la cave، قال اسمع ارواح شوف زوجني بنتك واني زوجتها لك ونتخباو ونروحوا ونمشي، لا لا، قدام ربي وعباده نشهر بالنكاح ونعلن به، كما قال النبي لعائشة، قال هرسلتي باش تخبري الناس بالزواج هذا تاع فلانه، شهر الزواج هذا يضرب الدف ونعلن بهذا الزواج أن فلان تزوج فلانة. إذن الآن حصلت النعمة.